السلام عليكم المشاهدات المشاهدين، كنتمنىكم تكونوا بخير وما ناقصكم خير. تابعوا معايا، غنحمر واحد جوج دجاجات نصبتهم، الثومه والربيع، الحامض خضر، الابزار، الخرقوم، سكينجبير، الملحة، الربيع، هما هادو. واخا ما كديروا لا abonner ما كتشاركوا في القناة، الله يهديكم. وهذاك الدجاج غادي نرافقو بزعلوك ديال الدنجال، ها هو شويتو، هو هذا. عندي la sauce ديال الدنجال، الربيع والثومه والعطريه، نرافقو بزعلوك ديال الشيفرون، هو هذا. الشيفرون كتبخرو كديروا له la sauce بالربيع والثومه والزيت. هذه هي البصله اللي غندير في الدجاج، هي هذه. غادي نرافقوه مع الفريت. هذا هو الدنجال اللي شاركت معاكم، زعلوك وهذا. هذا هو la sauce ديال الشيفرون، نديرو فيها الحويره. وهذا هو الشيفرون اللي غنديرو زعلوك، نشدوه ونعسوه مزيان حسن من بعد نرجع معاكم. انا رجعت معاكم، هذا هو الزعلوك ديال الشيفرون. كندير له هاد l'appareil هي اللي كنعسو بها، ندير لها بحال ما هكا. وهذا هو زعلوك. سمحوا لي كنصور بيد وكنحرك بيد. هذا هو زعلوك ديال الشيفرون. كنتمنىكم ديروا like وديروا abonner، الله يجازيكم بخير. نتوما اش خاسرين؟ ما خاسرين والو، ياك توركوا على بصباعكم، مالكم على هذا السم وعلى هذا الحقد. وهذا هو الشيفرون اللي شاركت معاكم في هذا النهار ديال زعلوك ديال الشيفرون. وزعلوك هو هذا، هو طاب حيدته. وهذا هو الدجاج، هو سير كيطيب. جوج دجاجات. سمحوا لي راه ما عنديش الاضافة باش كنصور، الدجاج ما كيبانش مزيان، كنصور على التليفون بلا اضافه. انا رجعت معكم. هاد الدجاج انا حيدته من الطنجره، هو هذا. غادي ندهنو بالزبده، الزبدة هي هذه. كاين اللي كيدهنو بالسمن، انا السمن درته في لاصوص. غادي ندهنو بالزبده وندخلوه للفران، ومنين غنقدمو غنتلاقى معاكم. يلا غنديرهم في الفران، ندخلهم الفران يتحمروا. هذه هي الدغميره، حيتها من طنجره كبيرة، درتها هنا في الكوكوط. دابا كنديرها كتعلك مزيان، يتحمر الدجاج في الفران، وغنتلاقى معاكم. وهذه هي التعليكه ديال الدجاج، هذا هو la sauce. حيدته من الطنجره كبيرة ودرته في الكوكوط. هذا هو الدجاج، حنا جبدناه من الفران، غادي نحطوه في الطبسيل. تابعوا معنا. هذا هو الدجاج اللي شاركت معاكم اليوم، هو هذا. كنرافقوه ب les frites، كنرافقوه بزعلوك ديال الدنجال وزعلوك ديال الشيفرون. وهذا هو الدجاج اللي شاركت معكم هذا النهار. كنتمناكم تدخلوا عندي وديروا لي abonner وديروا لي like. السلام عليكم، حتى الفيديو الجاي نتلاقاو.